شفت واحد القصة دابا اللي كيبان لي انه مشكل بسيط ولكن كبار بسبب الشيطان. واحد الراجل صيفط لي في الخاص كيقول بانه هو رمى على مراتو يمين الطلاق، والسبب شنو هو؟ السبب ان هي مراتو مشات صبنات الطلامط ديال الام ديالو، ملي صبناتهم مشات نشراتهم في السطح، ملي نشراتهم طلامط بهاتو. هنا الام ديالو كتقول للزوجة ديالو بانك راك درتي جافيل في الطلامط، والمراة كتقول انا ما درتش جافيل. ناض بيناتهم صداع، شبكاش تروناش. الراجل جا من الخدمة، ملي جا من الخدمة لقى كاين صداع في الدار. هنا واش غياخذ الحق لمو ولا غياخذ الحق لمراتو؟ امو قالت لي شوف طلقها وانا غنجيب لك لالاها، مراتو قالت لي انا امك اللي ما غنسكنش معاها. هنا بقاو كلمة مني كلمة منك. المرا تقلقات وغضبات، هزات حوايجها ومشات لدارهم، وملي كانت خارجه الراجل قال لها الا فتش الباب راك مطلقه بالثلاث. شافت فيه وقالت ليه طلقني وعطيني باتساع. هنا جلس مع راسو بدا كيخمم، المرا مشاش والام برداش والمراة باقا مقلقة. ملي هز التليفون واتصل بصحابو وعاود مع l'affaire شنو واقع، قالوا لي صحابو هادشي عادي كيوقع، والخصام كيوقع والغيار كيوقع، ولكن المشكل اللي بقى لي دابا هو في راسو بقى تالف، واش يدير بالهضره ديال مو ولا يدير بالهضره ديال مراتو. وانتوما قولوا لي في التعاليق الحق مع من وشنو خصو يدير في هذه الحالة، حيت راه غيقرا التعاليق.